بزاف الناس تيسولوني علاش هاد المنطقة ديال العين الزرقاء كيمشيو لها الناس وكيبقاو يرجعوا لها. اول شيء انها منطقة خضراء، كتلقى فيها اي حاجة كتقلب عليها، كاين الماء، كاين الجبال، كاين الطبيعة، كاين كل شيء في هاد المنطقة هادي. ثاني حاجة فيها واحد الجليسات رائعين، زيادة على الماء المعدني الطبيعي. كيمكن لك كذلك هنا تشري مجموعة ديال المنتجات طبيعية bio. كاين قهاوي اللي مبنيين بطريقة تقليدية غير بالعود، بحال مطعم تحفة اللي هو تحفة فعلا. كاين هاد المسجد الرائع، واحد البنايات بسيطة وسط هاد الجبال الرائعة. لاحظوا هنا غادي يبان لك هنا مجموعة ديال المنتجات الفلاحية اللي كتشريها من تما ثمن رخيص. وهنا كاين العين اللي كدي منها كما قلنا الماء طبيعي ومعدني. كاين الناس هنا كيبيعوا منتجات طبيعية كما قلت لكم، وعلى حسب الموسم اللي جيتو فيه كتلقاو الفواكه والخضر اللي بغيتو. كيمكن لك تاخذ خبز الدار كذلك بطبيعة، يعني بطريقة تقليدية. ونديو معنا الباروك وتهلاو في راسكم.